بسم الله الرحمن الرحيم ورتل القرآن ترتيلا ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء إنا أعطيناك الكوثر ولو أرادوا الخروج لأعدوا له عدة ولكن كره الله بعاثهم فثبطهم وقيل اقعدوا مع القاعدين ينبت لكم به الزرع والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات انظروا إلى ثمره إذا أثمر وينعه له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وليحملن أثقالهم وأثقالا مع أثقالهم فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين وقالوا نحن أكثر أموالا وأولادا وما نحن بمعذبين وخذ بيدك ضغثا فاضرب به ولا تحنث